بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في الدرس رقم 49 في CSS. وبعد ما تكلمنا في الفيديو السابق على لو ديغرادي لينيير، اليوم ان شاء الله غنتكلموا على لو ديغرادي غاديال. او لو ديغرادي لينيير هو هذا كيمشي على شكل خطي الفوق لتحت، اللي من اليسار اكسيتيرا كما تكلمنا. لو ديغرادي غاديال كيمشي من واحد النقطة وكيمشي على شكل دوائر او على شكل بيضاوي. هنا كرييت واحد الديف الثانيه، الديف الاولى خليتها وعطيتها اون كلاس ديف 1 وكرييت اون اوتر ديف عطيتها ديف 2، وهنايا راني مكتب لهم بلا ميم شوز، غير داير هنا واحد المارجين باش نفرق ما بيناتهم. هي هاد المارجين اللي دايرها هنا. دابا الفوقاني ما غنقيسوش، التحتاني غنبقى نبدل فيه استعمال ديغرادي غاديال. فغنجي هنايا بلاصه لينيير غنستعمل غاديال اونغيستري مع لا ديفيرونس. شتي كيبدا من هاد النقطه هادي وكيبقى غادي كينتشر، فهو الاحمر بادي تخلط بالازرق تخلط عاوتاني بالصفر. او هنا نقدو نغيرو عده امور باش نتحكموا في هاد لو ديغرادي ديالنا. المساله الاولى اللي نقدو نتحكموا فيها هي الشكل ديال لو ديغرادي. الديغرادي دابا كيطلع على شكل بيضاوي، يمكن لي نرجعو على شكل سيركل بانني نجي هنا قبل لي كولور كندير سيركل فيرغول صايب، زيد سيركل قبل من لي كولور، ولا جيت هنا طلعت هو داير دابا سو فورم دو سيركل. ما كتبانش لي كامله لان راه كبيره. ها الاحمر بادي سيركل، ها الزرق راه بادي سيركل وتخيلوا راه غادي داير كومسا، وعاد الصفر بادي سيركل وتخيلوا غادي كومسا. المساله الثانيه اللي نقدو نغيرو هي لا بوزيسيون ديال هاد لو سونتر هذا. الوغ بادي هنا دابا من لو سونتر، الا ما بغيتوش يبدا من هنا، مثلا بغيتو يبدا من جهه اخرى، كيفاش كنديرها؟ كنجي هنايا وكندير ات وكنعطي فين باغي لو سونتر يبدا. الوغ فيمكن لي انا نعطي دي فالور بريديفيني بحال توب، فإلا درت توب السونتر ما يبقاش هنا، غيولي هنا الفوق. شي ها هو لو سونتر ولا هنا، هي كتبان لكم السيركل الاولى، ها السيركل الثاني الزرقاء اكسيتيرا. يمكن لي ندير بوتم فيبدا من التحت. شي ها منين يبدا. يمكن لي ندير تكونوا اكتشفتوها ليفت فيبدا من هنا. شو هو بادي من هنا. يمكن لي ندير رايت فغيبدا الاحمر من هنا. يمكن لي نخلط ما بيناتهم، ندير رايت توب فغيبدا ليا من الزاويه اللي الفوق وعلى اليمين اللي هي هذه هنا دابا. اذا السونتر دابا راه هو هنايا، اذا يمكن لك تخلط ما بيناتهم كما تعلمنا من قبل. كما يمكن لك هنا تعطي دي فالور بالبيكسل، فين بغيتي يبدا بالضبط بالبيكسل. يمكن لي نقول بغيتو يبدا ب 100 بيكسل 50 بيكسل، يعني كنقول ليه بغيتو 100 بيكسل من اغوش، اذا بغيتو يبدا يحسب 100 بيكسل من هنا، وبغيتو يحسب 50 بيكسل من الفوق وهو هابط، اذا مثلا تعبر 100 بيكسل في 50 بيكسل. اذا اونغيستريت ها هو لو سونتر، شتيه 100 في 50 هابط 100 في 50 هابط، يمكن تعتبر السونتر هو هذا فين كاين الكورسور ديالي. الا زدت 200 غتلاحظوا الفرق ان السونتر غيكحاز اليمين. شي هو زاد كحاز، فيمكن تقول دابا هو هذا 200 في 50 هابطه. الا بغيت نزيد نهبطو غندير هنا مثلا 100 اونجستري، درت 10 شاش طلع، نزيد 0 اونجستري ها هو هبط هنا. شتي دونك 200 من هاد النقطه 200 وهنا هابط ب 100. اذا هاد لو بوين هذا اللي فيه الكيسو ديالي الا بغينا نعطيوه دي كوردوني راه 200 افقيا في 100 عموديا. مزيان. اذا دابا تكلمنا على الشكل كيفاش يمكن يكون بيضاوي اللي هو إليبس. يمكن لك تجي هنا ودير إليبس، وهذا هو لي باغ ديفو. إلا درتو كومسا وجيت لهنا ها هو الشكل البيضاوي. ويمكن لك دير سيركل. إذا هادو هما الأشكال اللي كاينين. المسألة الثانية تكلمنا عنها هو السونتر فين بغيتي يكون، فكدير ات وتتبعو سوا بدي فالور توب ليفت رايت اكسيتيرا، ولا بدي فالور بالبيكسل ولا بالبورسونتاج. إلا بغيتو مثلا يكون 30% افقيا 50% عموديا. اذا عموديا غيكون في النص وافقيا غيكون في الثلث. اذا اعتبر غيكون في الثلث قسم هاد الديفا ديال 3 نقول مثلا هنايا، وفي النص اذا في هذا المكان هذا اللي فيه الكوسو ديالي اذا اكتواليزيت شي هذا هو بادي من هنا افقيا في الثلث وعموديا في المنتصف. عندنا 50% كتمثل المنتصف ديال الديف ديالي. انا اذا لي فالور هنا يا اما دي فالور بالبيكسل يا اما دي فالور بالبورسونتاج يا اما دي فالور بريديفيني توب ليفت اكسيتيرا. فتكلمنا دابا على الشكل
وعلى الموقع بقى لينا الحجم. انا الا بغيت نتحكم في الحجم ديال هاد السيركل مثلا، فكنجي هنا مول سيركل وكنعطي الحجم، ندير مثلا 50 بيكسل اونغيستري. كتلاحظوا فين هي 50 بيكسل، راه هي اللي واخدها الاحمر والازرق. اذا الا عطيتي اون فالور هنايا ديال الدائره ديالك فكياخذوها الالوان كاملين ما عدا اللون الاخير. اللون الاخير هو هنا الاصفر، لاحظتوها؟ فديك 50 بيكسل واخدها غير الازرق مع الاحمر، كيخرجوا اللون الاخير منها. الا زدت هنا اون كولور مثلا درت جرين، فهاد 50 بيكسل غيقسموها ثلاثه، هادو ريد وبلو ويلو وجرين، غياخد ما تبقى. شو دابا ها نتوما الازرق والاحمر والاصفر واخدين ديك 50 بيكسل، والخضر خدمه ما تبقى. هاي دابا هاد جرين. وراه ميم شوز اللي درت هنا إليبس، غير هنا لان الإليبس ما عندوش غير شعاع واحد فما خصكش تعطيه هنا قيمه واحده، خصك تزيد قيمه اخرى. مثلا بغيتو 50 بيكسل افقيا في 80 بيكسل عموديا، فهو خدا 50 بيكسل افقيا في 80 بيكسل عموديا. هاد الالوان هادو بجوج اللي هما الاحمر والازرق خداو 50 هكا 80 هكا. نرجع السيركل اللي كان ونحيد هادي. وهنا يمكن لك تعطي دي فالور بريديفيني، فغنجي ندير هنا farthest side اونغيستري اكتواليزي. فاش كنقول ليه هنا لما كنستعمل farthest side؟ كنقول ليه الالوان ما عدا الاخير، يعني ما عدا الاصفر غتوصل بهم حتى لابعد جهه على المركز ديالي. فين هو المركز ديالي؟ ها هو هنايا. شكون هي ابعد جهه في الجهات الاربع على هذا لو سونتر هذا؟ هي الجهه اليمنى. فاللون الاحمر والازرق كينتهيو بالضبط في هذه الجهه اليمنى. راه هنا باقي شويه ديال الزرق، ما عرفتش واش كتبان لكم في الفيديو ولا لا، ولكن راه كتبان لي بان الازرق ما انتهاش لهاد النقطه هذه. علاش؟ لانها ابعد نقطه عن المركز. الا جيت هنايا ودرت closest side و انغيستريت، فشكون هي اقرب نقطه لهاد لو سونتر هادي؟ راه هي هادي وهادي، لان دا جا في النص 50%. لا عقلتو معايا، هاهي 50% فيرتيكالمون. اذا بعيد بنفس المسافه على هنا وهنا. اذا هاد الجهه وهاد الجهه هما اقرب جهتين لهاد لو سونتر هذا. فكتلاحظوا بان الاحمر والازرق وصلوا حتى لحد هنايا. اذا هاد كلوزست سايد وفاردست سايد كيوصلوا هاد لي دو كولور اللي هما لي كولور ما عدا اللون الاخير قلنا من المركز حتى لاقرب نقطه او حتى لابعد نقطه. الا درتي فاردست راه كيوصلوا من المركز حتى لابعد نقطه، الا درتي كلوزست راه كيوصلوا من المركز حتى لاقرب نقطه. الا جيت مثلا هنا ودرت 70%، لاحظوا الفرق 70%، يعني لو سونتر غادي من هنا. شفتوا شكون هو اقرب جهه لهاد لو سونتر؟ هذه هي الجهه السفليه. فكتلاحظوا بان الاحمر والازرق وصل حتى لهاد الجهه السفليه، ما كملش هي دابا الفوق، لان اقرب جهه للسونتر هي هذه اللي لتحت. اذا كانت من المسائل تكون واضحه. اذا الخلاصه راديال جريدينت ماشي بحال لينير جريدينت. لينير جريدينت كيمشي بخط افقي، راديال جريدينت كيمشي على شكل دوائر او شكل بيضاوي. المساله الاولى انك تقدر تعطيه بليزيور كولور كما درنا في لينير جريدينت. المساله الثانيه انك يمكن لك تغير لو سونتر ديالو. لو سونتر بار ديفو كيكون لو سونتر ديال ليليمون اللي ديرو فيه. فمثلا الديف هادي لو سونتر ديالها كاين هنايا فين حاط الكورسور، مبدئيا بدات لينا من هنا. بغيتي انت تغيرها كتغيرها بناء على دوك القيم اللي تعلمنا. المساله الثالثه انك يمكن لك تغير الشكل، كيبدا هو مبدئيا بشكل بيضاوي ولكن يمكن لك تغيرو ترجعو شكل دائري كما درنا حنايا. المساله الثالثه انه يمكن لك تتحكم في الحجم ديال الالوان ما عدا اللون الاخير، فيمكن لك تعطي قيم بالبيكسل او يمكن لك تستعمل هاد لي دو مو كلي كلوزست سايد وفاردست سايد، وكيدير لك داك لي زيفر اللي شرحنا. اذا كانت من المسائل تكون واضحه، ونشوفكم ان شاء الله في الفيديو الجاي. السلام عليكم ورحمه الله.